خلاتي يلاه وصلنا للبلاصه اللي غنديرو فيها les activités. كي جاتني الوريضه ديالي خديت البارح. اول حاجة غادي يبدا بها حمزة هي ال jet ski، عاد غادي نديرو الغطس تحت الماء، ومن بعد غادي نديرو الباراشوت اللي كيطير في السماء. ضروري هاد les activités اي واحد جا لهنا كيديرهم، داكشي علاش حنا بغينا نجربوهم. بغيت ن partager معكم واحد الحاجه. كاينين جوج انواع ديال الناس في البحر. كاين نوع اللي بحالي ما كيبغيش تقبط فيه الشمس، وكاين النوع الثاني اللي كيبغي يتبرونزا، ولكن ال bronzage يكون صحي وبلا ما يتحرق. كاينين جوج انواع ديال الناس. دابا غن partager معكم انا شنو كنستعمل وحمزة شنو كيستعمل، حيت هو كيبغي يتبرونزا. بالنسبة للبنات، الحاجة انا اللي كنستعمل هي l'écran. هذه سبراي كتجينا رشاشه، كتصلح le corps كامل، فيها SPF 50 plus، كتحمينا من الاشعة ديال الشمس. كتشوفوني انا واخا كنعوم، واخا شحال من حاجه، ما كيتحرق لي لحمي ما حتى شي حاجه، لانه انا ماشي كنسمار، كنولي حمراء كنطيب. داكشي علاش كنستعمل هذه. دابا شي عامين انا كنستعملها، ديال la marque Isolari. هذه كتحمينا من الشمس، كتصلح حتى لولاد الصغار، زوينة بزاف. بحال دابا انا يديا ما غاديش نبغيهم يتحرقوا، كنديرها على يدياتي. كنلبس الصنداله في رجلي، ما كنبغيش الاثر ديال الصنداله يقبط ليا في رجلي، كنرش عاوتاني السبراي في رجليا، اولا كترشوها على لحمكم كامل الا بغيتو ما تحرقوش عامه. voilà البنات، وهذه l'huile bronzage هي ديال Isolari. هذه كتخليكم انكم تبرونزاو bronzage زوين وبلا ما تحرقوا في وجهكم، يعني بلا ما تحرقوا في وجهكم، بلا ما تحرقوا في le corps ديالكم، بلا ما تحمروا، يعني طيبوا. هذا تاخذوا bronzage اللي هو زوين وفيه 30 ديال SPF، يعني كتحميكم من الشمس، au même temps كتقبطوا داك اللون زوين في اللحيمه ديالكم، ما كتحرقوا ما حتى شي حاجه. وكاينه هذه البنات، من مورا ما كندير انا l'écran solaire ديال Photo White، كنستعمل هاد ال stick هادي ديال Isolari. بزاف الناس كيبغيو les écrans stick بحال هكا، كدوزوها غير هكا على وجهكم. هادي دابا حيت غادي ندخل الماء غادي خصني نديرها هكا، كدوزوها على وجهكم وها هي l'écran ديالكم شاده لكم في وجهكم. هذا الشيء رائع. هادو كل صيف كن partager هم معاكم. ما يمكنش اصلا يدوز الصيف بلا ما يكونوا عندي، وما يمكنش يدوز الصيف بلا ما ناخذ huile bronzage باش ما نتحرقوش او لا. لكن ما كنبغيوش نتحمروا ونتبرونزاو، ناخذوا ال spray écran. دابا غادي نقول لكم واحد la promo كاينه واعره. اصلا فين ما كانت انا شي برومو خاصني انا الاولى نعلمكم بها. الا خديتو هادي ال spray écran 50 plus ديال SPF وخديتو معاها l'huile de bronzage ديال Isolari، كيعطيوكم فوطه ديال البحر فابور. هاد الفوطه كيعطيوها لكم فابور. ثاني pack، الا خديتو غير l'huile de bronzage بوحديتو، كيعطيوكم معاه ال sac ديال Isolari. راه هو اللي جايبه معايا، هازه فيه كلشي ديالي هنايا في البحر. كيعطيوكم معاه هاد ال sac هذا فابور مجرد انكم تاخذوا l'huile de bronzage. دابا غادي ندوزو les promos، شي حاجة اللي هي ضروريه. الا خديتو spray solaire 50 plus ديال SPF وخديتو معاها l'huile de bronzage 30 ديال SPF، كيعطيوكم فوطه ديال البحر gratuitement، وكيزيدوكم معاها stick ديال ال écran stick اللي فيها حتى هي 50 plus ديال SPF. والا خديتي يا اختي سبراي بوحديتها 50 plus ديال SPF، كيعطيوكم معاها فابور ال sac ديال Isolari ديال البحر. شوفوا انا راه هازه فيه كلشي، راه هو اللي كنهز معايا. مجرد انكم تاخذوا سبراي كيعطيوكم معاها ال sac ديال البحر. des promos اللي ما دايرينش. خديتو هاد ال stick هادي الفنه 50 plus ديال SPF، بزاف البنات كيقلبوا عليها هادي. الا خديتوها كيعطوكم معاها une trousse ديال الميك اب فابور. هاد les promos كاملين اللي partagيت معكم غادي تلقاوهم في la page ديال Isolari، وراه كيديروا la livraison في المغرب كامل. خذوهم من دابا ما حد la promo كاينه. اصلا déjà دابا راه بدا الصيف، غيبداو التبحرات، غيبدا la piscine، باش نحافظوا على la peau ديالنا ما نتحرقوش وما تشدش فينا ديك الكحوليه اولا داك اللون الخايب اولا نطيبوا، وهادشي صعيب انه يتعالج. نعالجوه من الاول.